امي، مرحبا بكم في قناتكم ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا غايه وانتم تشوفوا الفيديو تاع اليوم اللي ان شاء الله غادي نهضروا فيها على لي ماسك كابيلير ولا الماسكات الخاصه بالشعر، وغادي نهضروا بلي بريسيزيمون على الماسكات الخاصه بالاطراف الجافه ولا التالفه ايتترا. قدام ما ندخلوا ونوري لكم لي ماسك اللي موجدتهم لكم كيما العاده، نوري لكم افون تو سا لو فيرني اللي راني دايرته، باسكو شاك فوا ريماركيتا شاك فوا تقولوا لي شنو هو لو نيميرو تاع لو فيرني. هاد المره هذا اللي دايرته راني دايره سولمون اون سول كوش، يعني طبقه واحده فقط من هاد لو فيرني اللي هو من لا مارك روبي روز، والرقم تاعه فوالا ها هي لا ريفيرونس سي لافونت RR 029 لافندر RR 029. ان شاء الله برك يفوكسي لكم شويه فوالا. هذا او كاو تبغوا تشروه يدير نورمالمون 15000، خلصته 15000. ولا راكم باغيين لو دوب تاعه كاين هذا من نوت سبق وريته لكم في الفيديو السابق، نخلي لكم الفيديو تاع لي فيرني في صندوق الوصف ان شاء الله. الوغ اول ماسك غادي نهضر لكم عليه هذه المره هو هذا الماسك من لا مارك اورغانيك شوب لافيش افوكادو اند هاني. هذا سي ماسك كابيلير مخدوم بالعسل وبالافوكا، والمكونات تاعه 98% ناتشورال اوريجين اوف توتال، يعني مخدوم بمكونات 98% من المكونات الطبيعيه. وكما راكم تشوفوا هنا سي سون بارابين اي سون سيليكون. هاد لا مارك اورغانيك شوب نورمالمون سي اون مارك انجليز، ولا كنا راكم تشوفوا هنا هاد الماركه دات ان 2018 دات بيوتي ريوردز تاع ناتشورال هيلث، هما اللي ربحوا هاد هيا لا وينر اوف ناتشورال هيلث انترناشونال بيوتي ريوردز 2018، يعني داو جائزه تاع من احسن المنتجات الطبيعيه في 2018. فوالا كيفاش يجي من الداخل نوري لكم لا تيكستور تاعه. ها هو لا ستا ماسك خضر كما كتشوفوا راني مستعمله منه فري بزاف قدام ما نهضر لكم عليه. فوالا هذا لو بري تاعه هنا مانيش غلطه نورمالمون يدير 75000 ولا مي لا كيما راكم تشوفوا لا بواط فريمون زعما تشد بزاف. ديجا لو ماسك باش نهضروا عليه غايه خاصكم تدو اون توت بيتيت كونتيتي. كيفاش الاستعمال تاع لو ماسك، تدو شويه من لو ماسك هكا على الاخر على اليد ديكم قدام، تعصروا لي لونغور دو شوفو يعني اطراف يعني الشعر تاعكم لتحت، تعصروه تري بيان تنشفوه من الماء اللي يكون فيه، ومن بعدك تابليكو لو ماسك تاعكم غير في لي لونغور، يعني ما ديروش على الجذور وما ديروش على الفروه تاع الراس، ديروا غير في الاطراف. لموا شعركم وخلوه يتاكتيفا. سا ديبون كل ماسك شحال يقعد، نتوما غادي تقروا في الاخرى تاع لوتيليزاسيون كل ماسك شحال يقعد. حسب روحنا نقروا هذا فوالا اورغانيك هيا دايركشنز. غادي هنا هم دايرين غادي نبعد لو بو باش نقرا لكم شنو دايرين ابلاي ماسك تو دامب هير يعني على شعر مشمخ، مساج ثرولي اند ليف فور 2 or 3 minutes then rinse، يعني ديروا على شعر مشمخ ديروا ان بيتي مساج وخلوه بوندون 2 ولا 3 مينوت يتاكتيفا. صاي هنا دايرين لك for more intensive treatment leave on for longer، يعني خلوه في مده اطول. انا غادي نوري لكم كيفاش ندير. نغسل شعري نورمال بلو شامبوان تاعي، من بعدك ندير لو ماسك كيما قلت لكم نعصر تري بيان لي لونغور وندير لو ماسك في الاطراف تاع الشعر. نلم شعري نخليه لو طون لاني نكيس نحك في اللحم تاعي وكاع لو كور تاعي، من بعدك عادك نروح نشلل شعري ولو ريزولطا فريمون يكون زعما تحسوا شعركم خفيف ريشه. بون هذا بالنسبه لو بروميير ماسك. طولت الهضره شويه عليه، نروحو نفوتو مي زعما سا ريست بارمي لي ماسك بريفيري تاعي ولا سوريس سور لو غاتو. يقدوا يديروه الناس اللي دايرين لا كيراتين ولا لا بروتين ولا دونك بيسكو ما فيهش لو سيليكون وما فيهش لو بارابين. فوالا نروحو دروك نهضر لكم على لا دوزيام غام دو برودوي. هاد الخطره سي دو لا مارك مورفوز. كما راكم تشوفوا هنا راه عندي 3 تاع لي ماسك كاع راني مسيت لكم، غادي نهضر لكم عليهم واحد بواحد. لو بروميير اللي غادي نهضر لكم عليه واللي هو بور موا المغذي اكثر بارمي هاد لي ماسك واللي هو هذا مورفوز ميلك ثيرابي، يعني سي هنا عندنا كريمسي سوت ماسكيسي، يعني ان ماسك ا باز دو لي. فوالا تو سامبلومون هنا كما تجوا تشوفوا ميلك مخدوم بالبروتين تاع لو لي ميلك بروتين
M12 هذه امينو اسيد، يعني مخدوم بلي زاسيد اميني و12 تاع لي زاسيد اميني وبالحليب. الحليب حنا ديجا على بالنا بلي فيه سي ان برودوي ريش اون بروتين وفيه بزاف لا ماتيير غراس، يعني غادي يرطب تري بيان الشعر التالف والجاف، يعني اللي يكون ناشف، وخصوصا الناس اللي يديروا لا تانتور وكاع، والناس اللي يستعملوا الحراره بصفه عامه. دونك غادي فريمون يعاونكم. هذا قدام ما زعما باش تتاكدوا بلي راني مستعملاته جوسكو بو، هذا سي ان برودوي تيرميني. قدام ما نقيس لو بو بغيت نوري لكم نهضر لكم عليه افون تو سا. فوالا هذا دايرينه سبيسيالمون للشعر الجاف والهش. دونك نتوما كي تشوفوا حاجه كاتبينها سبيسيالمون بور لي شوفو سيك اعرفوا بلي تكون ثقيله اكثر، مي ما يمنعش سا نونبيش با كو الناس اللي عندهم شعر عادي ولا شعر غا يستعملوا له ماسك. هو الشرط الوحيد كما قلت لكم افون، استعملوه برك في الاطراف، والمده تاع لابوست تختلف من نوعيه الشعر. الا كان شعركم جاف بزاف ولا كيرلي ولا تالف بزاف، دونك خلوه جوسكا 5 مينوت 6 مينوت نورمال. الا كان شعركم شويه موينمون سيك خلوه غير 2 3 مينوت لو طون يتاكتيفون، من بعدك شلوه. فوالا هذا سي بارمي مي ماسك بريفيري، و اون بليس دو سا فيه ريحه شابه بزاف. باغ كونطخ هذا انا جي روماركي بلي زعما ما يخليش لو فوليوم في الشعر. الا كان شعركم خفيف بزاف غادي يزيد يهوده لكم ويرقده لكم. دونك الا كان نتوما من الناس اللي تبغوا يكون عندكم لو فوليوم في شعركم، ما ننصحكمش به. باغ كونطخ لو ريزولطا تاعه بالنسبه للجفاف تاع الشعر الي اكسيلون. فوالا نروحوا لو دوزيام ماسك من مورفوز اوسي. هاد الخطره ستا ماسك ا باز دو كولاجين. على بالنا بلي لو كولاجين سي بارمي سي بارمي المركبات تاع البشره وتاع لو كوير شوفولو تاعنا، يعني من مركبات تاع الشعر تاع البشره تاع الانسان وكاع. هذا سكي جو هذا افون تو سا نوري لكم بلي تاني سي ان برودوي تيرميني وراني صالحاته كيما نقول، ما مخلياش فيه قطره. انا توجور عندي هذيك العفسه تاع نكر اوبس باردون، عندي توجور هذيك جو ريفيان، عندي توجور هذيك العفسه تاع كيما نقولوا نخرط هذا لو بو تري بيان، نخويه كاع ومن بعدك نشله من بالماء ونديره. بون هذا لو رول تاع لو كولاجين غادي نقروه اون ميم طون مع بعض. تري بيان كاتبين بالعربيه. دايرين تعب اليومي للشعر يؤدي الى اتلاف الشعر واضعاف خصل الشعر، ويبدو الشعر كانه باهت وضعيف وخفيف وغير حيوي، ويخسر من لمعانه وطراوته. كولاجين هير ماسك الغني بالكولاجين يؤثر على جميع انواع الشعر. ça veut dire c'est pour tout type de cheveux، يعني جميع انواع الشعر، حيث يقوي الشعر ويمنح الشعر نعومه فائقه، يفتح الشعر المتشابك مباشره، ينعم الشعر ويوفر ملمس ناعم كالحرير. هذا لو ماسك انا سكو جي ريماركي سي كو يمد اون بريونس لي شوفو. هذه ماهمش كاتبينها في لو ماسك، بصح انا ريماركيت بلي كي نديرها في شعرك سواء هذا ولا لو شامبوان اللي مسيتهم من بعدك نهضر لكم على لي شامبوان، يخلي لي شوفو فريمون تري بريون. والحاجه اللي مليحه في لي ماسك مورفوس سي كو فيهم ريحه شابه، وهذه الريحه صدقوني بلي تقعد في الشعر حتى من مور ما ديروا لو سيشوار ولا لي بلاك ولا فريمون الريحه تاع لي ماسك مورفوس تقعد لونطون في شعركم. سبق وقلت لكم في اون اوتر فيديو بلي انا شعري نغسله اون فوا بار سيمين دو فوا بار سيمين غران ماكسيموم، وهذا فريمون يقعد حتى لو بروشان لافاج. سي بارمي لي ماسك بريفيري تاوعي في كاع لا مورفوز. مالوغوزمون لا غام مورفوز فيها سيليكون، فيها البارابين، فيها كاع هاد الصوالح. دونك الناس اللي دايرين لا كيراتين لا بروتين ما يخرجش عليهم، بصح الناس اللي ما دايرين والو تمتعوا باسكو سي بارمي لي ميور غام تاع لي بارمي لي ميور ماسك اللي سيتهم انايا. الوغ نروحو دروك نهضروا على هذا لو ماسك مورفوز الاخضر. هذا دايرين بيوتين ماسك هير، يعني قناع الشعر بالبيوتين. بيوتين اوسي سي اون سورت دو بروتين. هنا دايرين لجميع انواع الشعر كيما هذا لو بلو. لو بلو عندكم راهم دايرين للشعر الجاف والضعيف والهش. هذا سي بور تو تيب دو شوفو. هذا راني عاده نستعمل فيه سبق وغسلت بلو شامبوان تاعه، وانا ما عنديش هذيك تاع نغسل كاع لا غام كومبليت، يعني شامبو ماسك ابري شامبو نو، قادر نشري شامبو مطبع لو ماسك من طبع ونغسل بهم. دوك من بعدك نفهمها لكم نهار اللي نهضروا على لا فيديو تاع لي شامبو. هذا جي اسيي ديجا لو شامبو تاعه، غسلت به كي كنت مالتيرنيته مع هذا. عجبني بزاف. جي رماركي بلي تحسبوا راكم دايرين بارفان في شعركم، فريمون اون ديري ان بارفان بور شوفو، ريحته
très classe ou très مش عارفه très bonne odeur. Donc انا au début je l'ai acheté pour l'effet تاع الريحه تاع الشعر. دايرين هنا لجميع انواع الشعر دونك يساعدكم. لو كان تجوا تقراو هنا لو ديسكريبتيف لو مانويل ديوتيليزاسيون تاع مورفوز تلقوهم دايرين لكم يستعمل من الجذور الى الاطراف. نعاود نقولها لكم فقط في اطراف الشعر. فوالا هذا لو بوين فور تاعه سي كو كيما نقولوا يخلي لي شوفو ان تو بتي بو بريون ماشي كاع كيما هذا. وسوريس سور لو غاتو الريحه تاعه زعما قاويه فريمون ريحه كيما نقولوا هاربه بزاف. هذا كي ديروه اون ديراكم دايرين كاريمون ان بارفان بور لي شوفو. دونك انا شريته لهذا الغرض و زعما كيما نقولوا موالمني بزاف و جو لادور. دونك انا جو فو كونساي تيستوه على بالي بلي غادي يعجبكم. فوالا دروك نروح نوري لكم ان اوتر ماسك. بون بوغ لي بري والله ماني عاقله على لي بري تاع مورفوز. كل واحد وكل كوزميتيك كيفاش يبيع. جو بونس في لي زونتور تاع 60000 ولا مي كل واحد كل كوزميتيك كيفاش يبيع انت وزهرك انت والاخر تاعكم. فوالا بوغ لانفورماسيون مورفوز سي اون مارك ترك ماركه تركيه بصح لي زومباسادور تاعها هنا وكاع جوغ لا ديستريبيسيون كاينه في الجيري. دونك كيما هادو يدخلوا كابا باغ كونطخ هادو كاينين اون الجيري مزبخين. فوالا نروح نوري لكم ان اوتر ماسك اللي هاد الخطره هو من لوريال السيف دريم لونغ ماسك اس او اس شوفو لون ابيمي. هذا زعما سي سوا ديزون كو بور لي شوفو لون مي ميم اللي عندهم لي شوفو مي لون كاع يقدروا يستعملوه. انكور اون فوا ما نهضرلكمش على الحاجه كوم ما نكونش فريمون نسيتها. كملتها هذا جاي يوتيليزي كاع لا غام لو شامبوان لابري شامبوان او لو ماسك. هذا زعما ريحه تاعه نورمال مليحه ماشي كيما تاع مورفوز قوه كيما نقول لكم. هذا مليحه لودور تاعه. اسكو جي ريماركي بلي غدي بزاف نو با دو تو. كيما قلت لكم كنت نستعمله مع لو ماسك وهذا باغ كونطخ كيما نقولوا لابري شامبوان ولو ماسك يعطوني بالك ليفيكاسيتي تاع هذا ولا هذا. زعما ما تستنوش بلي غادي لكم تري بيان شعركم. هذه تاع دريم لونغ وكاع سي كو دو ماركتينغ باسكو على بالنا كاع بلي شعر طويل خاصه زعما هنا يديروا لكم بور شوفو ابيمي. لي شوفو ابيمي لو كان ما تمقصوهمش ريغوليرمون غادي يقعدوا ابيمي. لو كان ديروا لهم مانيش عارفه دي ماسك تاع 8000 دينار هذاك نيكي مش عارفه شاه تاع مليون ونص يقعدوا توجور ابيمي لو كان ما تمقصوش منهم. دونك هذا ما غاديش يقلع لكم كاع لي ماسك اون جينيرال ما غاديش يقلعوا لكم الشعر التالف فيكم لي فورش ما يروحوا لكمش. شاولك كيما يقولوا ديسيبلينو يهودوا اولو باش يقعدوا هكا مشنتفين غادي يهودوا لكم يقعدوا بلو سوبل بلو رطبين سي تو ما يروحوش لي فورش تاعكم. الوغ هذا بور لو بري والله ماني عارفه على بالي بلي كاين ال سيف اي ال فيف لي دو لا ميم غام ودايرين وهذا سي فرونسي. انا ننصحكم بيسكو هيا نعطيكم بيتيت كيما نقولوا بين قوسين. انا جي فام في لو بولو تاعي سي اون ريلاسيون شويه مع لي برودوي كوزميتيك. ما نقولكمش كاسكو سي اكزاكتومون مي في لا ديستريبيسيون في لا فونت تاع لي برودوي كوزميتيك. دونك عندنا ان كونتاكت ريغولي مع لي كلي مع لي ماغازان دو كوزميتيك ولي كليون تاعنا كيما نقولوا يعطيك شحال من خطره يعطوني نصيحه ولا يقولوا لي كيما هذا النهار اللي بغيت نشريه جبد لي هذا كاع من داخل من الكونطوار. قال لي هاكي هذا قلت له علاش ما مديتليش غير من اللي كاينين برا. قال لي هذا داخل كابا باسكو سي فو ريماركي ما فيش ميم با لو هذاك التيكي تاع الاستيراد هذاك اللي يجي هنايا هذاك تيكي تلقوا فيه مستورد من طرف ما فيهش كاع. هذا يدخلوهم كابا ولي برودوي كابا جينيرالمون يكونوا ميور كو لي برودوي ديستيني à l'importation. دونك فريمون ننصحكم تشرو من عند ان كوزميتيك اللي تعرفوه ولا كاريمون نتوما تكونكم قافزين وتشرو وحدين اللي باينين باللي سي با دي برودوي ديستيني à l'importation ولا ديستيني للعالم الثالث. فوالا دونك هذا il est bien مي سون بلوس قادر تلقوا خير منه. هادو اللي راني نوريهم لكم خير من هذا. فوالا فوالا سي تو سكو جي ا دير. ننصحكم كي تشرو فيريفيي تشرو سوا 3 français ولا اسبانيول ولا شرو لو كود بار يكون اسبانيول هكا pour être sûr de كيما نقولوا de l'efficacité du produit. toujours le même système d'application. نروح نوري لكم هذا سي با سون سيليكون سي با سون بارابين. الناس اللي دايرين بروتين كيراتين هذاك كولاجين ايتو ما تقدروش ديروه. فوالا اون ديرني باش ما نطولش عليكم لا فيديو راني نخاف شويه. كاين هذا لو شوارزكوف من لا مارك شوارز غليس من بلوتو من لا غام شوارزكوف. فوالا هذا
اون فا ريبارلي نعاود نولي لكم غير اللي قلتها لكم هنايا. هذا لو كان فو رماركي ما فيهش كاع كتبه بالعربيه. فوالا ديجا دايرين بلس 50% غراتيس دونك سي اسبانيول. فوالا هيا لهنايا برشلونه وين مخدوم، ني نقرا وحدي بحسب الحال نوري لكم. تو تي اكري اون اسبانيول، ما كانش كلمه عندكم، ما كانش كلمه بالعربيه ولا فريمون تو تي اكري اون اسبانيول. انجلي ولا ما كانش. فوالا هذا تاني لا ميم شوز. هذا سي لو بوتي فورما وهذا سي لو غران فورما. وهنا لو كان نجو نقرو هذا تلقوا هنا تلقوا كابيلوس سيكوس او سين فيدا. بون انا الاسبانيول تاعي شويه بيزار. مهم كابيلو سيكوس او سين فيدا يعني لي شوفو سيك ولا سون في، يعني اللي غاش ما عندهمش حياه باهتين. هذه هي اللي نقصدوها بها. هنا دايرين سي تاع ماسك اللي يقعد تخلوه 1 مينوت على لا لونغور دي شوفو. انا جو كونساي تخلوه بلوس entre 3 à 5 minutes كيما قلت لكم لي طون اللي تحكوا تكيسوا غايه لو كور تاعكم وكاع داك شلوه. فوالا لا ميم شوز بوغ هذا. انا هادوج لي زي اشتي لي دو كانوا بروموسيون، ماني عارفه شحال شريتهم مي توجور نعاود نولي لكم نقول لكم بلي هذا تاني اوسي ريغاردي سي كابيلو سيكوس او سين فيدا. فوالا هذا زعما توشي تاكتو كاشمير، يعني توشي كاشمير. الناس اللي يعرفوا اسبانيول صحوا لي نورمال ما كاش بروبليم باسكو انا خاطيني شويه. hair repair il répare les cheveux toujours c'est la même chose. voilà هذا glisse la gamme elle est vraiment excellente mais انا ما نبغيش personnellement ما نبغيش لي شامبوان تاعهم. je préfère largement les masques ولا les après shampoing يجوا ملح mais sinon les shampoings شويه نحسهم يزيتوا لي شعري. فوالا كان هذا بالنسبه كل شيء بالنسبه للفيديو تاع اليوم. هادو نسيت نقول لكم بلي ملح دونك جو لي كونساي. في كاع هادو لو كان نبدا لكم عندي هذا اللي فريمون بالتدريج كما نقولوا تنازلي. عندي هذا لو توب 1 هذا لو بلو من بعدك عاد كيجي هذا اون ديرني. فوالا سي تو بور لا فيديو تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديده. الناس اللي راهم يقولوا لي كطولي في لي فيديو الله غالب هي فريمون بوكو تشوز ا دير في كل برودوي، كاين بزاف صوالح ينقال وعادك راني نعطيكم غير شويه. لو كان نجمعكم ونحكي معكم هذا بالك ندير لكم فيها اون دمي اور. دونك فوالا سيتي تو بور لا فيديو تاع اليوم. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو قادم مع معلومات جديده مواضيع جديده. خلوا لي رايكم في التعليقات، خلوا ان جيم ونوبليي با دو فوز ابوني. من هذاك الوقت تهلاو في رواحكم بزاف وفي الناس اللي تبغوهم. وسلام.